الشوكولاتة عشق الملايين. عرفت الشوكولاتة في البداية في القارة الأمريكية الجنوبية، حيث تنتشر أشجار الكاكاو. ففي موقع أثري يعود إلى حضارة الأولميك قرابة ساحل ولاية فيراكروز في المكسيك، عثر على إناء يعود تاريخه إلى حوالي 1750 سنة قبل الميلاد، عليه نقوش تظهر كيفية تحضير الشوكولاتة. وعثر أيضا في الساحل الغربي الباسيفيكي للمكسيك في ولاية تشياباس في موقع أثري آخر يعود إلى حضارة موكايا، على أوان استخدمت في تحضير مشروبات من الكاكاو تعود إلى 1900 سنة قبل الميلاد. وكان شعب المايا يزرعون أشجار الكاكاو في الساحات الخلفية لمنازلهم، وكانوا يستخدمون بذور الكاكاو لصنع مشروب مر هو شراب الشوكولاتل. وحتى القرن السادس عشر لم يكن الأوروبيون يعرفون من قبل مشروب الشوكولاتة الذي كان شائعا في أمريكا الوسطى والجنوبية. فعندما كان كريستوفر كولومبوس في رحلته الاستكشافية الرابعة للقارة الأمريكية، وجد هو وابنه فرديناند حبوب الكاكاو من ضمن البضائع المخزنة في قوارب الكانو التي استولوا عليها. عندما جلب كولومبوس حبوب الكاكاو معه عائدا إلى إسبانيا، لم يلق مشروب الشوكولاتة ذلك الترحيب الكبير، ولتعديل مذاقه المر الذي كان السكان الأصليون لأمريكا يشربونه، أضاف الإسبان إليه السكر والعسل. ينسب الفضل في إنتاج الشوكولاتة بالحليب إلى الصداقة بين صانع الشوكولاتة السويسري دانييل بيتر وصديقه هنري نيسلي. ففي عام 1876 توصل بيتر لطريقة يستطيع بها مزج الحليب المجفف الذي اخترعه نيسلي مع الشوكولاتة، ليخرج للعالم أول قالب شوكولاتة بالحليب في التاريخ. ولعبت الصدفة دورا مهما في تاريخ الشوكولاتة، ففي عام 1879 توصل السويسري رودولف إلى طريقة تعزيز نكهة الشوكولاتة وتحسينها عن طريق زيادة مدة تقليبها في القدر الصدفي لساعات طويلة. واكتشف هذا الأمر بالمصادفة عندما نسي أحد آلات التقليب تعمل طوال الليل. وصلت مدة تقليب الشوكولاتة الجيدة في العصر الحالي إلى 78 ساعة، وقد تقل حتى تصل إلى 6 ساعات فقط، وذلك لإصدار أنواع الشوكولاتة الرديئة. لم تكن الشوكولاتة دائما مخصصة للتناول فقط، ففي العصر القديم قدرت قبائل المايا والأزتك حبوب الكاكاو بشدة، لدرجة استخدموها كعملة نقدية. ووصلت قيمة حبوب الكاكاو للدرجة التي كان البعض يزورها كما تزور النقود الآن، ولكن باستخدام الطين. يوجد ما يقارب 60 متحفا للشوكولاتة تضم أعمالا فنية مصنوعة منها، بالإضافة إلى الآلات التي ساهمت في تطوير الشوكولاتة على مر العصور المختلفة وصولا إلى شكلها الحالي. لكن كما استغل الناس الشوكولاتة في الأعمال الإبداعية، فقد استغلها النازيون بأسوأ الطرق في الحرب العالمية الثانية، حيث ابتكروا قنابل تخفى داخل قوالب شوكولاتة مغرية، وتنفجر القنبلة فور انكسار آخر قطعة من الشوكولاتة. تعد صناعة الشوكولاتة من الصناعات الرائجة، إذ تقدر كمية المال المستثمر فيها بحوالي 50 مليار دولار أمريكي في السنة، وذلك بالتركيز على المبيعات في سائر أرجاء العالم، حيث تبلغ حصة أوروبا من هذه الصناعة حوالي 45% من قيمة عائدات الشوكولاتة في العالم، في حين أن الولايات المتحدة الأمريكية تبلغ حصتها ما يعادل 20 مليار دولار أمريكي، أي حوالي 40%. تعد الشوكولاتة من المأكولات المحببة لدى الكثير من الناس، ولا توجد دلائل إلى الآن تشير إلى أن الشوكولاتة يمكن أن تسبب الإدمان، كما أن الدلائل المادية التي تشير إلى أن لها تأثيرا على الحالة النفسية للشخص غير كافية لتفسير الحالة. الشوكولا أفضل علاج للسعال، بل أفضل من كل الأدوية المتاحة، وهناك بحوث تتوقع أن تصبح الشوكولا دواء رسميا للسعال مستقبلا.
أعزائنا تابعونا في قناتنا الصوت الفريد الوثائقية على اليوتيوب. دمتم في أمان الله. الصوت الفريد، عندما ينسج الصوت معنى الحرف.